الحلوة شخبارها؟ والله زين الحمد لله، مستورة وطالبه. يا عيني، تدرسين؟ لا والله انا ما ادرس، يعني الحمد لله كل شيء مو هالقد بالقرايه. اي والله اي والله. يلا المهم سلامتك. الحمد لله. عمر. يعني مستورة والحمد لله اشتغل. نعمة نعمة، بس وجهك على الكاميرا عزيزتي. مستورة. اي الله يسلمك. برنامجنا ممكن تكون اسئلة جريئة او محرجه، ما تخافين تبعين؟ لا لا ما اخاف. يلا السؤال الاول الك. انت في يوم من الايام تمنيتي تكونين شخص اخر غير اللي انت عليه؟ لا ما. يعني حابة حياتك؟ اي حابة حياتي، حره. مرتاحة فيها؟ الحمد لله. لا قلتي حره يعني ليه؟ مستورة والحمد لله عايشه. عايشه. زين، هم في يوم من الايام تمنيتي تكونين شخص مثلا نقول تشبهين شخصية فنية او علمية تاريخية، تقولين والله تمنيت لو اكون مثل هاي او عايشه بفترتها؟ اي صحيح. منو؟ يعني فنية.